السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. أهلا بكم في مطبخ وفاء. هنعمل اليوم مربى البلح. لعمل مربى البلح بسم الله الرحمن الرحيم. البلح الموجود عندي أنا غسلته وهبدأ أقشره. أنا هنقي الحبة الكبيرة وأقشرها عشان بدي أحط في قلبها اللوز. الحبة الصغيرة أنا هقطعها قطع صغيرة، لازم اقشره بالشكل اللي انتوا شايفينه، ما بنفعش تكحتيه، لازم تشيلي قشر البلح. بعد ما انا قشرته حطيته على النار، انا خليت المية تغمره، ونفس القصة للبلح اللي انا قطعته قطع صغيرة، وهغطيهم واتركهم على النار. بعد 20 دقيقة هيك صار البلح عندي. بعد ما غلى البلح طرى، فانا طفيت عليه النار وهطلعه. هحضر عود خشب، هطلع النواة اللي في البلح. اي حاجة بتقدري تطلع النواة فيها استخدميها. انا استخدمت عود الخشب. ابدأ احشي باللوز. اللوز انا سلقته وقشرته وحشيته في البلح. بعد ما انا حشيت اللوز في البلح، المية الموجودة عندي انا عيرتها 4 صحون مية. هنزل صحنين سكر. لو كان 4 كوبايات مية برضو هنحط 2 كوبايات سكر، يعني السكر نص المية. وهدوب السكر مع المية. هنزل عود قرفة وحبات قرنفل، وهنزل عصير ليمونتين. هحرك الليمون مع السكر مع المية. هنزل البلح. الطنجرة اللي بدك تستخدمي فيها البلح لازم تكون عميقة عشان لما يغلي البلح ما يطلعش منك. مجرد ونفس القصة للبلح اللي انا قطعته، هعاير المية وهعمل زي ما عملت مع البلح اللي انا حشيت فيه اللوز. مجرد ما بتطلع معاك الرغوة او الريم هتقميه عن وجه البلح. انا مش هغطي البلح، مجرد ما يغلي انا هوطي عليه. لما يصير معايا قوام العسل بالشكل اللي انتوا شايفينه ولون البلح بالشكل اللي انتوا شايفينه، قبل ما انزله على الغاز، يعني اطفى عنه النار، انا هجيب كل الرغوة وهتركه يبرد، وهيصير معايا قوامه بالشكل اللي انتوا شايفينه. صحتين والف عافية، وانتظرونا في فيديو جديد ان شاء الله.